منشئ المحتوى خلال الفترة اللي احنا فيها دي بيعاني معاناة شديدة جدا مع اليوتيوب، بيعاني من انخفاض كارثي في عدد المشاهدات، بيعاني من انخفاض كارثي في عدد الاقتراحات، بيعاني من انخفاض كارثي في عدد المشتركين. لا وكمان مش الانخفاض عادي، لا ده ممكن بعد ما يجمع مشتركين على قناته ممكن اليوتيوب يبدأ ان هو يحذف له المشتركين اللي دخلت له على القناة. بيعاني كمان من انخفاض كارثي في الارباح. وخليني اقول لك على حاجة، زي ما احنا متعودين وزي ما احنا عارفين وزي ما انا اتكلمت في الفيديو بتاع امبارح ان انا جيت قلت لك ان المشكله زي ما هي بتكون حاصله عندك زي ما هي بتكون حاصله عندي، زي ما هي بتكون حاصله عندي وعندك بتكون كمان حاصله عند غيرنا، ويمكن القنوات الكبيره بتعاني من نفس المشكله قبل ما انا وانت نتحط فيها. ولكن خليني اقول لك على حاجه، ان في الفتره دي تحديدا ممكن منشئ المحتوى حرفيا ممكن ان هو يدمر قناته، وممكن ان هو يضيع تعب السنين اللي هو بدأ اللي هو يتعبه على القناه، وفي انشاء كمان المحتوى اللي هو بينشئه على القناه بتاعته. ازاي يا عم هشام الكلام ده؟ اي واحد منشئ محتوى اللي بتمشيه الارقام اللي هي بمعنى اصح هو باصص على القناه بتاعته، بيبص كده على احصائياته، انا النهارده دخل لي مشتركين، انا الفيديو اللي انا نزلته الاخير جاب لي مشاهدات، انا النهارده مرات الظهور عندي عاليه في القناه، انا النهارده قدرت ان انا اجيب عدد كبير جدا من التفاعل ومن الكومنتات على قناتي. يجي يبص بكره لو في مثلا مشكله حاصله في اليوتيوب، يجي يبص بكره ايه ده، انا النهارده انا ما دخليش ولا مشترك، ايه ده ما فيش اي كومنتات على قناتي، ايه ده الفيديو اللي انا نزلته الاخير الفيديو ده ما جابليش اي مشاهدات خالص. ساعتها منشئ المحتوى هنا بيبدا ان هو يتجه لاربع حاجات، الاربع حاجات دول حرفيا حاجات كارثيه ممكن ان هي تدمر قناه منشئ المحتوى وتضيع تعبه وتضيع مجهوده، وحرفيا ممكن ان هو يبدا على اليوتيوب من الصفر تاني. ايه هي الحاجات دي؟ اول حاجه هتكلم معاك عليها وهي تغيير المحتوى. تغيير المحتوى بكل بساطه، انت ممكن ان انت تلاقي ان انت عندك المحتوى مش بيجيب مشاهدات، ممكن ان انت تفكر ان العيب في المحتوى. طب وانت ليه خدتها بالمنظر ده او ليه خدتها بالاسلوب ده؟ ما ممكن هو ما يكونش العيب في المحتوى اصلا، ممكن ان المحتوى بتاعك يكون مثلا محتوى موسمي. يعني ايه محتوى موسمي؟ يعني مثلا ممكن القنوات الدينيه تجيب مشاهدات في شهر رمضان اكتر من المشاهدات اللي بتجيبها في الايام العاديه. ممكن مثلا المحتوى بتاع الطبخ والمحتوى بتاع الروتين يبقى نفس الكلام، يجيب مشاهدات في موسم معين من السنه، زي مثلا موسم الاعياد، زي مثلا موسم رمضان، زي مثلا الموسم اللي هو بيبقى احنا داخلين فيه على اي مناسبه. ممكن ان القنوات دي بتكون بتجيب مشاهدات اكتر من المعتاد في الفترات دي او في الفترات الموسميه. فممكن اصلا العيب ما يكونش في محتواك، ممكن يكون ان المحتوى بتاعك محتوى موسمي. لو المحتوى بتاعك مش محتوى موسمي، وبمعنى اصح انت متعود على عدد او افريج معين في المشاهدات اللي بتدخل لك على المحتوى بتاعك، ولقيت عندك انخفاض في المحتوى، ممكن ان انت تلجا ان انت تغير الاستراتيجيه بتاعتك، او بمعنى اصح لو مفيش مشكله في اليوتيوب او مفيش مشكله عامه في اليوتيوب، تبدا انك تغير الاستراتيجيه بتاعتك اللي انت ماشي عليها. ممكن ان انت تشوف عندك انت ايه ناقص وتبدا ان انت تشتغل عليه او تبدا ان انت تلعب عليه. يعني بمعنى اصح ممكن ان انت تلعب على المحتوى بتاعك ان انت تطور فيه حاجات معينه، ممكن ان انت تشوف المحتويات المنافسه اللي في نفس محتواك ايه الفيديوهات او ايه المواضيع اللي بيجيب عندهم مشاهدات، وتبدا ان انت تتبعها وتبدا ان انت تعمل افكار منها في القناه بتاعتك. انما لو المشكله مشكله عامه، مشكله انخفاض مشاهدات عامه على اليوتيوب كله، صدقني ساعتها هي بتبقى فتره معينه والموضوع هيبدا ان هو يعدي. وخلي بالك انا عايز اقول لك على حاجه، موضوع تغيير المحتوى ده تحديدا، انت لما تيجي دلوقتي تغير المحتوى بتاعك، انت لو نفترض مثلا انت دلوقتي المحتوى بتاعك محتوى رياضي، ما ينفعش ان انت تيجي تغير المحتوى الرياضي ده تغيره مثلا لمحتوى تعليمي، او تيجي تغير المحتوى الرياضي ده لمحتوى مثلا تقني، او محتوى مراجعه موبايلات، او محتوى مثلا طبخ. لان كل محتوى بيبقى له جمهور معين انت بتستهدف بيه او بتستقطب بيه على قناتك جمهور معين. انا مثلا المحتوى بتاعي محتوى تعليمي، المحتوى التعليمي انا الجمهور اللي مشترك عندي في قناتي هو الجمهور المستهدف او اللي انا مستهدفه اللي هو مهتم بالمحتوى التعليمي. انت كقناه نفس الكلام، سواء بقى انت القناه بتاعتك قناه رياضيه، انت القناه بتاعتك مثلا قناه طبخ، انت القناه بتاعتك قناه دينيه، انت القناه بتاعتك قناه العاب او قناه جيمنج بمعنى صح، كل محتوى من المحتويات دي له جمهور معين وله جمهور مستهدف. فانت لما تيجي مثلا تكون عندك المحتوى بتاعك محتوى رياضي، تيجي انت غيرت على نفس القناه، غيرت المحتوى لمحتوى مثلا محتوى الربح من اليوتيوب او محتوى تعليمي، طب ما انت الجمهور اصلا اللي موجود عندك في القناه او الجمهور اللي اشترك في قناتك هو مش مهتم اصلا بالمحتوى ده، هيفضل عندك موجود في القناه ليه؟ فاجباري عليه هيبدا ان هو يشيل الاشتراك بتاعه من عندك. فتغيير المحتوى دي مش حاجه من رايي الصواب خالص انها تحصل على نفس القناه. انت ممكن تكون بتعرف انك تقدم حاجتين مع بعض في نفس الوقت، ساعتها انصحك انك تعمل ايه؟ تعمل قناتين مختلفين. يعني بمعنى اصح انت بتفهم في الرياضه وبتفهم كمان في الربح من اليوتيوب، اعمل قناه رياضه واعمل قناه ربح من اليوتيوب، لكن ما تجمعش بين محتويين في نفس القناه. ما تحاولش ان انت تكون بادئ على قناه بمحتوى وتيجي بعد كده تغير المحتوى، لان ده هيعرضك لخصم كبير جدا
في عدد المشتركين، وده هيأثر طبعا على قناتك بالسلب. وساعتها غير ان هو هيعرضك لخصم المشتركين او هيأثر على قناتك بالسلب، انت هتخلي اليوتيوب او خوارزميات قناتك بمعنى اصح يحصل لها تشوك، هي ما بقتش خلاص فاهمه المحتوى ده محتوى ايه. طب انا اقترح الفيديو ده فين؟ اقترحه على المحتوى الرياضي ولا اقترحه على محتوى مثلا الربح من اليوتيوب او على المحتوى التعليمي؟ ساعتها انت هتشتت اصلا خوارزميات قناتك وهتشتت اليوتيوب فين يحط الفيديو بتاعك. فما تحاولش ان انت تغير المحتوى، وزي ما انا قلت لك ما تلجاش ان انت تغير المحتوى في الفتره اللي بيكون فيها انخفاض مشاهدات، او تلجا ان حد يلعب لك في دماغك ويقول لك غير محتواك، لان ممكن العيب ما يكونش في محتواك اطلاقا. ودي الحاجه الاولى اللي ممكن ان هي تاثر على منشئ المحتوى ان هو يغير محتواه. تعال ننقل مع بعض على الحاجه الثانيه، والحاجه دي برضو حرفيا حاجه كارثيه، وهي شراء المشاهدات. بمعنى اصح كده، اي واحد منشئ محتوى دلوقتي القناه بتاعته ما بتجيبش مشاهدات بيبقى عايز ان هو ينعش القناه بشكل كبير جدا. هو ده برضو منشئ المحتوى اللي احنا كنا بنتكلم عليه من شويه، اللي هو الارقام على القناه بتاعته بتمشيه. اللي هو بمعنى اصح انا القناه بتاعتي دلوقتي كانت بتجيب مشاهدات، انا القناه دلوقتي بتاعتي ما بقتش بتجيب مشاهدات. طب انا منظري ايه قدام الناس؟ ناس مين معلش اللي انت منظرك قدامهم؟ ما اللي يتكلم يتكلم واللي يعمل يعمل. ما تحاولش ان انت الارقام تمشيك. زي ما انت هتلاقي ان في فيديو عندك بيضرب، زي ما انت هتلاقي في فيديو عندك هتلاقي ان هو المشاهدات عنده منخفضه او المشاهدات فيه منخفضه. ده طبيعي جدا بيحصل برضو عندي وبيحصل عندك. انما منشئ المحتوى اللي الارقام بتمشيه بيجي في الفتره دي بيبقى عايز ينعش قناته، فيقول ايه؟ انا والله انا هروح اشتري مشاهدات على القناه بتاعتي. يبدا ان هو يدور على حد، يدور على اثنين، يدور على ثلاثه، يبدا ان هو يشوف النظام بتاعهم ايه، يبدا ان هو يشتري مشاهدات على القناه بتاعته. وساعتها هنا حرفيا انت بترتكب كارثتين. الكارثه الاولانيه ان انت بتدمر اقتراحات قناتك خالص، لان ساعتها انت لما بتشتري مشاهدات اليوتيوب ما بيبقاش عارف يقترح الفيديو فين. الاقتراحات بتبقى اقتراحات عشوائيه، ولازم عشان انت تستهدف جمهور معين لازم ان انت الاقتراحات بتاعتك تقترح على المنافس بتاعك في قناتك، او المنافس بمعنى صح، سوري انا اسف، المنافس اللي هو في نفس محتواك. يعني تقترح على المنافس ومنافس يقترح عندك. ساعتها انت كده بتجمع الجمهور المشترك او بتجلب الجمهور من المنافس، حتى ولو الجمهور هيبدا ان هو يتابعكم انتوا الاثنين مفيش اي مشكله اطلاقا. لكن انت لما تيجي تشتري مشاهدات، شراء المشاهدات حرفيا بيدمر اقتراحات القناه خالص. دي الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه اللي انت ممكن ان انت تعملها او الكارثه اللي تسبب لك بسبب زياده المشاهدات او ان انت بتزود مشاهدات على قناتك بشكل غير شرعي، وهي ان انت ممكن قناتك تتعلق في الربح. لان اليوتيوب حرفيا هو حاطط عنده في السياسات بتاعته ان دي سياسه تفاعل زائف. سياسه التفاعل الزائف ممكن حرفيا ان هي تعلق لك الربح على قناتك، ويا ريتها تتوقف فقط على تعليق الربح على قناتك وبس، لا حرفيا ان ممكن تاثر على حساب جوجل ادسنس، وممكن حرفيا حساب جوجل ادسنس يتقفل بشكل نهائي بسبب ان انت اشتريت المشاهدات عندك او دخلت مشاهدات على قناتك، والمشاهدات دي كانت مشاهدات وهميه، كانت المشاهدات دي مجرد ان انت بتزود ارقام فقط لا غير. فمن فضل حضرتك ما تحاولش ان انت الارقام تمشيك، ما تحاولش ان انت تعمل حاجه غلط على قناتك في فتره اليوتيوب اصلا فيها انتكاسه فيه، عشان ما تدمرش قناتك وتضيع تعبك وتضيع مجهودك وتضيع كل اللي انت عملته طول السنين اللي فاتت. وما تخليش حد يلعب لك في دماغك ويقول لك ان شراء المشاهدات او شراء المشتركين او شراء الساعات اللي هو كده بينجح القناه او بيخلي مثلا ان القناه تظهر. ما فيش الكلام ده اطلاقا، وده عن تجارب كتيره جدا مع صناع محتوى، ولجأوا ان هم يفتحوا قنوات جديده، ولجأوا ان هم يركنوا القنوات اللي هم عملوا عليها كل الكلام ده ويفتحوا قنوات جديده، لان القنوات خلاص حرفيا ماتت بشراء المشاهدات وشراء المشتركين وشراء كمان الساعات. فما تلجأش للحاجات دي اطلاقا، وما تحاولش ان انت تعملها ايا كان ايه هو السبب اللي انت هتعمله عشان الحاجه اللي بعد كده. ودي الحاجه رقم 3 اللي ممكن منشئ المحتوى يعملها في حاله ان هو لو لقى عنده انخفاض في عدد المشاهدات في قناته، او ان مفيش مرات ظهور في قناته، او مفيش تفاعل على قناته، وهي الافراط في الاعلان الممول. حد هيجي يقول لي طب هشام ما الاعلان الممول احسن بكتير جدا من شراء المشاهدات، وانا هقول لك انا معاك قلبا وقالبا في الموضوع ده. الاعلان الممول حرفيا احسن بكتير جدا من ان انت تشتري مشاهدات على قناتك، لان الاعلان الممول انت بتستهدف بيه جمهور معين، الجمهور التابع لقناتك. فانا لو شفت قناتك عن طريق الاعلان الممول وجيت دخلت على القناه بتاعتك واشتركت فيها، انا اصبح كده ان انا واحد مهتم بقناتك، عشان كده انا اشتركت لك فيها. فالاعلان الممول حاجه كويسه جدا، احسن بكتير جدا من شراء المشاهدات، ولكن الافراط فيه هو اللي مش صح اطلاقا. ما ينفعش ان انت لما تنزل فيديو على قناتك
قناتك او كل فيديو انت تنزله على قناتك ما ينفعش ان انت تعمل عليه اعلان ممول، ما ينفعش ان انت تفرط في استخدام الاعلان الممول. حرفيا الافراط في الاعلان الممول ممكن برضو ان هو ياثر على قناتك وياثر على مشاهدات قناتك، لان ساعتها كده انت بتدي فكره لليوتيوب بمعنى اصح ان القناه دي بتجيب مشاهدات فقط لا غير عن طريق الاعلان الممول، فساعتها هيبدا ان هو يوقف لك شويه المشاهدات عندك في قناتك عشان تعمل اعلان ممول وتبدا ان انت تجيب مشاهدات. وخليني برضه اقول لك على حاجه، ان الاعلان الممول للقنوات المفعل عليها الربح لو انت عملت افراط جامد فيه ساعتها بيأثر على الارباح بتاعتك، وحرفيا بيخسف لك بالار بي ام بتاعك او الارباح لكل 1000 مشاهده. الار بي ام هو الارباح لكل 1000 مشاهده، بيخسف لك بيه الارض. حرفيا الار بي ام بيكون ميت اطلاقا. فبلاش تفرط في استخدام الاعلان الممول. الاعلان الممول انت عايز ان انت ممكن تعمله على قناتك، حاول ان انت فيديو معين تتعب عليه كويس جدا، تعمله بطريقه تقديم كويسه، تعمل فيه مونتاج كويس، تهتم بالموضوع بتاع الفيديو بتاعك. بعد كده انت عايز تعمل اعلان ممول، لازم تعمل اعلان ممول عند حد فاهم. لو انت مش فاهم في الاعلان الممول ولجأت لحد ان هو يعمله لك، لازم ان انت تعمل الاعلان الممول ده عند حد يكون بيفهم في طريقه انشاء الاعلان الممول، لان طريقه انشاء الاعلان الممول عليها عامل كبير جدا في ان الاعلان الممول بتاعك ينجح. لان الاعلان الممول الغير مستهدف هو حرفيا هيجيب لك جمهور، الجمهور ده ممكن هو اصلا ما يكونش مهتم بالمحتوى بتاعك ومش هتستفاد بيه غير في المشاهدات اللي هتدخل لك عن طريق الاعلان فقط لا غير. لكن بعد الاعلان ممكن تحس ان الفيديو بتاعك خلاص، الفيديو بتاعك وقف، الفيديو بتاعك مات. فاحنا مش عايزين ان احنا نلجأ لحاجه شبه كده. فانت لو مش عارف انك تعمل اعلان ممول على قناتك، الجأ لحد بيفهم فيه، بيفهم في الاستهداف بتاعه، بيفهم يعمله ازاي، وخلاص عملته على فيديو، عملته على 2، وقف وابدا انشئ محتوى وخلي المشاهدات عندك تيجي طبيعي، وخلي اليوتيوب هو اللي يجيب لك او يروج لك بمعنى اصح للفيديو بتاعك ويقترح لك الفيديو بتاعك على الجمهور المستهدف او على الجمهور اللي مهتم بالمحتوى بتاعك. وخليني اقول لك على حاجه برضو بخصوص الاعلان الممول. في ناس اللهم احفظنا يعني منهم، في ناس انت ممكن تروح لهم تقول لهم انا عايز اعمل اعلان ممول، نفترض مثلا الاعلان الممول ده ب 200 جنيه، الاعلان الممول ده ب 300 جنيه، الاعلان الممول ده ب 500 جنيه. ممكن هو ياخد منك ال 500 جنيه دول عادي خالص ويشتري لك مشاهدات مثلا ولو نفترض ب 50 60 جنيه ويدخل لك المشاهدات على قناتك، وساعتها هو كده اخد الباقي في جيبه، وكده انت ما استفدتش اي حاجه اطلاقا. فلازم الشخص اللي انت تروح له لازم يكون شخص ثقه، لازم يكون الشخص ده انت عارفه، او بمعنى اصح حتى لو انت مش عارفه بس انت عرفته عن طريق حد تاني، لازم ان هو يجيب لك احصائيات الاعلان اللي هو عمله لك على القناه بتاعتك، ومن خلال الاحصائيات بتاعه قناتك تقدر ان انت تشوف هل حرفيا الاعلان ده اتعمل ولا ما اتعملش. ازاي؟ من حاجه اسمها مصادر الزيارات. ساعتها لو انت فعلا عامل اعلان ممول هيجي لك ان مصادر الزيارات عندك الاعلان على يوتيوب، ساعتها فعلا بيكون ده اعلان ممول. فلازم برضو الشخص اللي انت تلجأ له في الاعلان الممول يكون محل ثقه عشان ما يضرش القناه بتاعتك. تعالى ندخل دلوقتي على الحاجه الاخيره اللي انت ممكن ان انت تعملها برضو ودي تدمر حرفيا قناتك، او بمعنى اصح انت اللي تكون عاملها عشان تدمر القناه بتاعتك، وهي عدم الاستمراريه. عدم الاستمراريه على انشاء المحتوى. انت لما تيجي تعمل عدم استمراريه على انشاء محتواك في الفتره اللي بيكون فيها اليوتيوب في انخفاض كارثي في المشاهدات، انت ممكن تقول خلاص انا دلوقتي هستنى شويه لغايه لما اليوتيوب يبدا ان هو يعدل نفسه، لغايه لما الوضع يتحسن، لغايه لما اليوتيوب يحل مشاكله، وبعد كده هبدا ان انا انزل الفيديوهات بتاعتي وهرجع ان انا استمر تاني على القناه بتاعتي. انت عارف انت كده بتعمل ايه؟ انت كده حرفيا بتصلح غلط بغلط. انا عايز اسالك دلوقتي سؤال، هو ايه اللي بيخليك ان انت تتابع منشئ المحتوى؟ انت ايه اللي بيخليك ان انت تتابعني؟ هل هي شخصيتي، ولا استمراري على انشاء المحتوى، ولا المحتوى اللي انا بقدمه، ولا طريقه انتاجي للمحتوى؟ انهي حاجه من الحاجات الاربعه اللي انا قلت لك عليهم انت متابعني عشانها؟ ممكن ان انت تكون متابعني عشان شخصيتي، ممكن ان انت تكون متابعني عشان المحتوى بتاعي، ممكن ان انت تكون متابعني في طريقه انتاجي للمحتوى، ممكن ان انت تكون متابعني عشان خاطر استمراريتي، وممكن ان انت تكون متابعني عشان خاطر الاربعه. طيب ايه المانع لو انت دلوقتي استهدفت في قناتك واستهدفت في نفسك انت كمنشئ محتوى، ايه المانع لو انت استهدفت الاربعه دول ان انت تستمر على انشاء المحتوى ايا كان ايه هو اللي حاصل في اليوتيوب، ايا كان المشاكل اللي حاصله في اليوتيوب؟ لان انت دلوقتي لما تيجي توقف انشاء محتوى انت خلاص في مشكله دلوقتي حاصله في اليوتيوب او في خطا تقني حاصل في اليوتيوب، انت جيت وقفت محتوى او وقفت تنزيل او وقفت نشر بمعنى اصح. طيب ما هو كده التاثير بيحصل على قناتك. انت عشان تعالج التاثير ده فانت كده كده مستمر، عشان حتى لو الريتش بتاع قناتك معلاش بس على الاقل ما وطاش. يعني بمعنى اصح في مشكله دلوقتي عندنا، المشكله دي بتهبط الاحصائيات. لو انت دلوقتي وقفت انشاء محتوى ما انت هتهبط احصائياتك اكتر. طب ايه المانع ان انت تخليها متوازنه؟ يعني حتى لو ما قدرتش ان انت تعليها بس على الاقل تخلي الاحصائيات عندك متوازنه. انت مثلا بتجيب 2000 3 4 5000 مشاهده يا سيدي في اليوم، ايه المانع ان انت
تستمر على نفس الريتم ده. نزلت 500 زادت 500 مش مشكله، فما توقفش تنزيل محتوى مهما كان المشاكل اللي حاصله في اليوتيوب. العب دايما على شخصيتك، والعب دايما على افكارك، والعب دايما ان انت في وقت المشكله اللي حاصله في اليوتيوب حاول ان انت تبقى مستمر على اليوتيوب باكبر قدر ممكن، لان استمرارك على اليوتيوب هو اللي هينجحك. انت ممكن في فتره المشكله دي انت تظهر لناس اكتر، انت ممكن في فتره المشكله دي ممكن ان انت تعمل الموضوع ده رائج، ممكن ساعتها الفيديو يضرب معاك، فساعتها انت ما ينفعش ان انت توقف تنزيل محتوى على الاقل عشان احصائياتك لو ما علتش، بس على الاقل ما توطاش وتفضل في المتوازن بتاعها بشكل طبيعي خالص. ففتره المشاكل في يوتيوب لو سمحت بعد اذنك انا مش عايزك ان انت توقف تنزيل محتوى، لان انت كده بتعالج الغلط بغلط او بتعمل غلط بغلط. في غلط حاصل في المنصه انت بتزوده بغلط كمان، فما ينفعش ان انت تاثر على قناتك وتاثر على نفسيتك وتاثر عليك انت كشخص من خلال ان انت توقف انشاء محتوى. لان انت لو الكسل مسكك في الفتره دي لما تيجي ترجع بعد كده تاني حرفيا الوضع هيبقى معاك صعب جدا. وهي دي كانت الاربع حاجات اللي مش عايز اي واحد منشئ محتوى خلال الفتره اللي احنا فيها دي ان هو يلجا ان هو يعملها باي صوره وباي طريقه كانت، لان حرفيا ممكن ان هي تموت قناتك وتموت اقتراحاتك وتموت تعب السنين اللي انت تعبته خلال الفتره اللي فاتت. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.